बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अव्वला क़ब्ल इंशाई वल इह्याई वल आखिरी बअद फ़नाइल अशियाइल अलीमुल्लज़ी ला यंसा मन ज़करहु वला यनक़ुसु मन शकरहु वला यख़ीबु मन दआहु वला यक़तअु रजाअ मन रजाअहु। अल्लाहुम्मा इन्नी उशहिदुका व कफ़ा बिका शहीदा व उशहिदु जमीअ मलाइकतिका व सुकान समावातिका व हमलता अर्शिका व मन बअस्ता من أنبيائك ورسولك وأنشأت من أصناف خلقك أني أشهد أنك أنت لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك ولا أديل ولا خلف لقولك ولا تبديل وأن محمد صلى الله عليه وآله عبدك ورسولك أدى ما حملته إلى العباد وجاهد في الله عز وجل حق الجهاد وأنه بشر بما هو حق من الثواب أنذر بما هو صدق من العقاب. اللهم ثبتني على دينك ما أحييتني ولا تزغ قلبي بعد إذ هديتني وهب لي من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صل على محمد وآل محمد واجعلني من أتباعه وشيعته واحشرني في زمرته ووفقني لأداء فرض الجمعات وما أوجبت علي فيها من الطاعات وقسمت لأهلها من العطاء في يوم الجزاء إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم صل على محمد وآل محمد فعجل فرجهم.